احبسي كيما راكي، على راح نوري لك حاجة fort في عالم التجميل. انا نقول عليها ثورة في عالم المستحضرات التجميل. على بالي باللي بزاف les esthéticiens ما راحش يعجبهم الحال واش راح نقول، اما لا جبت لكم واحد الشيء راح يفرحكم كامل نتوما يعني نساء. على بالي باللي بزاف نساء يعانيو من البقع البنيه، كنت تعرفوها بلا ما نحكيكم عليها، اللي تسبب ازعاج بزاف بزاف، يعني خاصة في قدوم فصل الصيف يخرجوا لنا les taches هذوك وماشي بالساهل باش يتنحاو. ندخلوا عالم يعني التجميل، les esthéticiens، ونديروا اللايزر ونديروا تقشير سواء كيميائي او بالفواكه، والنتيجة يعني قليلة قليلة ضئيلة جدا، يعني par rapport تخسري دراهم والوقت اللي تضيعيه أشهر وأشهر ويا ربي لا يتنحاو. أنا من باب الصدفة يعني استعملته يعني فاميلتي وجبته لكم، جيت نجري وجبته لكم، قلت هذا الفيديو ما لازمش تراطيوه، لازم نوريكم وشنو هو هاد la crème. يعني fort بنات، fort fort fort. واش نقول لكم عليه هاد la crème اللي نقدمه لكم؟ واسمه Pure White، يعني النقي الابيض، من rose gold، الورد الذهبي. علاش سماوه هكا؟ علميا انا بحثت عليه والثاني ترجمت la boîte تاعو، مخدوم بشظايا الاسبست وهو مزيج من الاحجار الكريمه. واش دير هاد الاحجار؟ يعني المزيج تاع هاد الاحجار ترطب الجلد، تقضي على البقع البنية اللي هي هدف تاعنا، يعني كل وحده تتمنى يتنحاو لها البقع، ويزيد يحفز الجلد، يعني يولي يرطب ما شاء الله، وخاصة اللي عندها الحساسية. ما تخافش كامل. نزيد لكم ولا خلاص؟ يسمعوا هذه: يقلل من ظهور علامات تقدم في السن ويوحد اللون. واش تحبوا اكثر من هذا؟ وكي تستعملوه ان شاء الله على البقع اللي تكون في الوجه، على بالي بالدرجة الاولى الوجه والاصابع، حتى الاصابع يعني في وسط الاصابع كاين تاني يعني كحوليه هذيك، وحتى يعني الابط والركايب والكوعين، هادو كامل مناطق راكو تعرفوا، يعني استهداف قوي وكبير للبقع. وبفضل القوة تاعو الخارقة هذه يأثر كبير على الجلد، يعني تأثيره كبير على الجلد، صدقوني راح تدعولي. مالا قلت نجيب لكم هذا اللي سياتو فاميلتي، ويعني لقات ليه الحمد لله بعد ما راحت بزاف لصالونات التجميل، الاطباء، وداروا لها اللايزر هذاك يكوي الوجه، واش نقول لكم، ودارت تقشير الفواكه، دارت تقشير الكيميائي، والو والو حاجة ما فادتها. هيا كي شرات هاد البوماده من باب الصدفة بعد ما يعني دخلت تاني في عالم الكريمات، شري هذا ما يليق، زيد الثاني الثالث، مالا هذا سياتو الحمد لله. راح نقول لكم منين يعني شراتو، راح تقولوا لي طبعا وين نلقاوه، وانا مانيش ندير في الاشهار وربي عالم. راح نقول لكم من شراتو وجرباتو، يعني ما شاء الله كما قلت لكم بعد ما دخلت عالم التجميل وما كان والو منه، ومن في ظرف اسبوعين فقط في ظرف اسبوعين بدات النتيجة تبان. هذوك les taches اللي كانوا مسودين حالتهم حاله والوجه واحد ما يشوف فيها، اما لا هاد la crème يعني نحاتو لها، يعني ولا transparent ومازال tube كيما كتشوفوا، يعني ما شاء الله يخرج الله يبارك. نزيد لكم حاجة باش ما تكلخوش، الباطا نتاعو هدايا Pure Light، عفوا Pure White، يعني النقي الابيض باللغة العربية. راح تلقاو هاد الباطا كيما راكم تشوفوا شغل منقوشه محفوره، ماشي زعما كتيبة هاك simple سطحيه، لا لا، كي تشروه راح تحسوا بالاظافر، راح تلقاوها شغل محفورة شويه. هذا هو الاصلي كيما كنتو تشوفوا مكتوب rose gold Pure White Cosmetic، راح تلقاوها شغل محفوره، يعني حاجة قليله ماشي محفورة vraiment vraiment. على بالي علاه راني نقول لكم هكا، parce que كي تكون حاجة يعني مليحة ومن بعد ديك تحبس راح يدخل التقليد الاعمى، وراكو تعرفوا يعني حكايته كيفاش يولوا يقلدوا بزاف وما راحش يعني تتحصلي على الاصلي. الحمد لله هذا يعني ما شاء الله مجرب، والبلد تاعو المنشئ، البلد المنشئ هو السنغال داكار. راح تلقاوه في اخر العلبة. مالا جري شريه قبل ما يكثر التقليد الاعمى كيما قلت لكم. ما تنساوش تدعوا لي وتدخلوا، يعني اللي حبت الصفحة تاع هاد السيد اللي شرات عليه راح نبعثها لكم ان شاء الله. مانيش ندير في الاشهار، ولكن من باب انه ما تشروش يعني التقليد ولا طيحوا في contrefaçon. هاوليك كيما كتشوفوا، ها هو يخلص في 2028. طبعا ما بعد ما شريتو انايا sûr هاد المؤسسة زاد خرجت les boîtes، وراح يكون la date peut-être في 2030 الى 2029، عفوا 2029 او 30، حسب يعني المتوفر. كما قلت لكم هو البلد المنشئ دكار. ان شاء الله هيتبان لكم الكتيبة، ها هي اوني باركو سينيغال دكار، ها هو. وبالكو تكلخو كما قلت لكم، هاي لك الكتيبة ان شاء الله راهي تبان لكم محفورة قليلا يعني شوية، ها هي. سواء هذه ال dorée يعني الذهبية لا يتبان لكم، ولا هذه الحمراء، يعني تجي محفورة شوية كما نقولوا منقوشه شوية. وعجبني بزاف النتيجة والله صدقوني روعه روعه النتيجة. والكريمه الداخل راح نوريها لكم كيفاش تجي، على بالي بزاف متشوقين كيفاش. هاي لك اللون تاعها ابيض، ها هي، والريحه تاعها ما نقولكمش، ريحه رائعة رائعة رائعة، ريحتها تعبق كما يقولوا الوجه تاعك، شغل كيما ديري fond de teint هذاك وفيه هذيك الريحة الشابة. هاوليك ال tube كيف يجي، هذا غير استعمال شوية برك، ها مع الدخلة راهي بانت النتيجة، مده اسبوعين فقط، فما بالك تكملي كامل ال tube. وعلى بالي كاين اللي تشوق ويبدا يتنحى لها زيد ال tube الثاني قبل ما يعني ما يقلدوه. نتمنى هذا، نتمنى تكونوا شريتوه قبل ما يقلدوه. ها هو كيفاش يجي، ها مكتوب بالفرنسيه crème de soin minérale clarifiant كيما كتشوفوا الكتيبة، ها هو. وكما قلت لكم بالكو التقليد، الثمن تاعو راح تقولوا لي طبعا، راح نقول لكم انا شريته، عفوا مش انا شريته، la famille تاعي يعني فاميلتي شراتو 300,000. طبعا نظرا لي الجهة اللي تسكن فيها، طبعا la livraison راكو تعرفوا la livraison راح تتبدل من مكان لمكان، من ولاية لولاية، راح توصل حتى 100,000 في الصحراء، وعلى بالكم هذا الشيء. المهم انا والله ما يهمني، انا ولا انا وكان عندي البقع انا الاولى نجري نشريه، بالحمد لله la famille تاعي يعني فاميلتي جرباتو وجات للدار وقلت نحيه لها وندير فيديو، راح تفرحوا بزاف بزاف، خاصة النساء اللي راهم يعانيوا بزاف. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنسونيش ادعوا لي، شوفوا الفيديو ما تراطيوش والله ما تندموها. ونقول لكم نتلاقاو فيديوهات اخرى في عالم الطبخ، في عالم الحلويات، في عالم النصائح التدابير، وكما هذه يعني في عالم التجميل، علاش لا لا. تهلاو في صحتكم، وبالدرجه الثانية تهلاو في البشرة ديالكم. نتلاقاو في فيديوهات اخرى، نقول لكم سلام.